تخدمي. Le fait تخدمي وتتعبي وتعرفي حرارة الخدمة والتعب، تعرفي قيمة الدراهم وقيمه الحياة وقيمه المسؤولية وقيمه التجارب وقيمه الفرص، تعرفي قيمة كل حاجه. النجاح ما يجيش بالساهل، ما كاش حاجة تجي بالساهل في الدنيا. كل واحد شفتيه الآن يحصد، أعرفي سنوات وهو يزرع، سنين من عمره هو يبكي وهو يطيح وهو ينوض وهو يفشل وهو يضربوه للظهر وهو يطيح وهو ينوض. النجاح ما عندوش وقت. في عمرك 30، في عمرك 40، في عمرك 50، اسعاي malgré ما تعرفي شوفي حتى حاجة في الدنيا وما قريتيش وما كملتيش، خدمي. Le fait تخدمي وتتعبي وتعرفي حرارة الخدمة والتعب، تعرفي قيمة الدراهم وقيمة الحياة وقيمة المسؤولية وقيمة التجارب وقيمة الفرص، تعرفي قيمة كل حاجة. النجاح ما يجيش بالساهل، ما كاش حاجة تجي بالساهل في الدنيا. كل واحد شفتيه الآن يحصد، أعرفي سنوات وهو يزرع، سنين من عمره هو يبكي وهو يطيح وهو ينوض وهو يفشل وهو يضربوه للظهر وهو.